هاي ياسميناتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، صحتكم لاباس. اليوم جيتكم la vidéo اللي تحبوا وتموتوا عليها ياسميناتي، وهي la vidéo مشترياتي. نبدا لكم اول حاجة اللي شريتها، هي indispensable عند كامل البنات، وهي هاد les gelettes اللي قلت لكم عليهم. نقعد toujours نستعملهم، يعجبوني parce que ينحو même الشعرات هادوك الرقاق ينحيوهم. شوفوا هذه تاع 3 grave عجبتني، والشعر تاعك يبقى رقيق ما تخشنوش، وهيله grave هيله، عجبتني بزاف بزاف ملي نستعملها. وقلت لكم هذه كي تكون عندكم زعما خرجه، عرضه، حاجة تاع على غفلة، ولا تكونوا كيما نقولوا حنا خارجين، عندكم المهم عندكم événement على السرعة، حدوشوا ولا وتحتاجوها، تلقاوها elle est كيما نقولوا حنا opérationnelle، vite fait bien fait. donc اللي مازال ما جربوهاش ياسميناتي، عليكم بها. و les adolescents نقول لكم الا ما بديتوش، ابداو بهذه، خير من هذوك اللي نعرفوهم بكري، شو اللي يقطعوا الشعرة، كيما ما نقولش ينحيوها mais يقطعوها شغل خشينه وتعاود تخلف خشينه. par contre هذه لا لا، غادي تنحي حتى الشعر رقيق وتخلي شغل الشعر اللي تخلف رقيقه. تعجبني grave grave ياسميناتي. الحاجة الثانية اللي شريتها هي هذا السيروم لا داير حال تاع Sephora، هذا تاع vitamine C plus vitamine E. bon قلت لكم l'option جديدة اللي حنديرها في الفيديو تاعي c'est les prix. اعتذر، هذه شريتها 18000 باش نولي نمدلكم les prix، وهذا شريتو 180000. هاولك به le prix ديالو عند la marque Sephora تاع la vitamine C و la vitamine E. صراحة je l'ai jamais utilisé من قبل، ما عنديش عليه ادنى فكره. حنجربو ان شاء الله ونقول لكم عليه ياسميناتي ولا مليح ولا لا لا. apparemment قريت نقدر نستعملو في النهار ونماكيي فوقو، voilà، برك يستعمل فوق البشرة تكون نظيفه، يعني بعد ما غسلتو. انا je préfère نستعملو في الليل. قلت لكم la vitamine C باش تشربها la peau ديالي واستفاد منها ال maximum، نحب نستعملها في الليل ياسميناتي، ما نديرهاش في النهار، sauf الا كانت عندي خرجه ولا événement هكذايا وكان وجهي محتاج يكون glowy هكذايا، نديرها. كي تنشف ندير فوقها ال BB crème، y a pas mieux. sauf اذا كان vrai عندك عرس ولازم حاجة ثقيلة باش ديروا ال fond de teint. voilà ياسميناتي. دوكا نروحو لواحد la marque اللي شكرتها بزاف، surtout في les brumes تاعها، وكان déjà عندي تجربه مع la crème hydratante تاعها من قبل، وهي la marque Valeria. قلت هاد الخطرة نزيد نشري تاني une crème pour les mains، وهاد الخطرة نبدل برك la senteur. هذه My Dream، jamais تستيتها من قبل. هاي لك شوفوا، قلت علاش لا لا ما نجربش هذه. من الحاجة قلت لكم اللي تعجبني هي كي تجي هاد la crème cachetée. شوف، تجي كيما dentifrice، تجي cachetée، من بعد نتوما هاك تحلوها، voilà. mais الحاجة اللي ما كنتش نستنى فيها كامل هي، شوف باش تكون تشوفوا هاد الوسخة ولا je sais pas كيفاش نقدر نقربها لكم. شوفوا لي ياسميناتي، هاد الوسخة هادي جات فيها malheureusement هادي عنكبوت صغيرة جات في la crème hydratante. voilà شوف، يعني malheureusement انا فرحت كي لقيت هاد les crèmes cachetées. صح de un تكوني sûre بلي وحده ما استعملتهم من قبلك ما تستوهمش، mais وشغلو يحكموا الريحة تاني، mais شغل هكا cachetée نلقى فيها عنكبوت لا يحليش، non. malheureusement هاد la marque هادي c'est bon، la marque Valeria pour moi ما نكذبش عليكم، les crèmes de mains c'est bon، مزيدش نشريهم. بالك نقدر نشري منتج واحد اخر، بصح هادو ما pour moi c'est bon. شغل راحت الثقة في هاد la marque، surtout في les crèmes هادوما de mains. تخيلوا نتوما تصرفوا عليهم، اللي شريتها 25000 ياسميناتي، باش à la fin نلقى فيها عنكبوت ميته. quand même نقيو les machines تاعكم ولا عسو les machines تاعكم ولا ça se fait pas. produit هدايا او رايح les mains، كيفاش شو تخلو هكا حشرة ميته فيه؟ واش معناتها هكذايا؟ ما جاياش. bon ما نكذب عليكم، لو كان ماشي الواحد صرف عليها، لو كان انا راني رميتها، راني نخمم est-ce que نرميها ولا نحي هادي ومن بعد نمسحها ونوتيليزيها. mais quand même شغل عفتها، نكذب عليكم ياسميناتي ولا عرفتها. ما كنتش نستنى. صدمة ولا غير صدمتني هاد la marque، parce que انا شخصيا نستعملها وهايله و à petit prix. Voilà، ما لازمش نخلو apparemment les marques في الجزائر يخدموا. Jamais في حياتي ولا كما يقولوا كاينه هاد العجب في نيفيا ولا ميكسا ولا Dove و les Algériens. شوفوا، هذا جاي من لا مبالاة. الحمد لله جات في crème de main. خايفة برك هاد الامور راهي تتكرر في الياغورت، في المنتجات الغذائيه. تخيلوا un bébé هكذايا. ما هذه شغل باينة جات في ال début، parce que شوفوا، لو كان زعما كانت لداخل ما نقدر ما نشوفهاش، capable نستعملها وما تبانش. تخيلوا هذه كان جات بعد الشر فيها وقت un bébé ياكلها، كش ما نديرلو؟ ما كانش نظن الوعي. ربي يهديكم اللي راكم تخدموا هاد les produits، عسوا les machines وعسوا les produits ديالكم لوجه الله والله. Un autre produit aussi اللي شريتو وماذا بيا كامل ياسميناتي يكون عندكم في الدار هو زيت اللوز الحلو. شوفوا ياسميناتي، ما كاش خير من زيت اللوز الحلو. دوك نقول لكم استعملوه في les gommages، surtout اي جاية الشتاء و la peau تاعنا تنشف، تستعملوه même في la crème hydratante تاعكم ياسميناتي. اعتذر عن الاضاءه، j'ai pas fait attention. انا زيت اللوز نديرو شتو la crème hydratante، que ce soit تاع le visage ولا تاع le corps beaucoup plus. كاين حاجة اللي تبقاكم تعرفوها، نمسح بها يديا حاشاكم ورجليا. ناخذ كمية صغيرة من la crème hydratante، نزيد لها شوية زيت اللوز، بصح ما تدوش بزاف. علاش؟ Parce que نخاف تفسد. Donc ديري كمية تاع 2 3 jours ولا تاع maximum une semaine، زيدي لها شوية زيت اللوز وخلطيها واحد l'hydratation. انا موالفه ندير هاد l'astuce، عجبتني grave. تقدروا même par exemple خطره تزيدوا لها زيت اللوز الحلو، تقدروا خطره اللي موراها تزيدوا la vitamine E، parce que هادو ملح بزاف كي تزيدوهم في les crèmes hydratantes تاعكم، surtout فصل الشتاء يمدوا لكم بزاف فوائد. راكم عارفين زيت اللوز à part l'hydratation et tout، ادخلوا قراو عليهم، que ce soit زيت اللوز ولا la vitamine E. Donc انا c'est la première fois نجرب هاد la marque هادية ايسي هادية. Bon، الحاجة اللي عجبتني فيها، شوفوا نقراو معايا هاد، pardon شوية الاضاءة هي زايدة donc ما تبانش. هايلك 100% زيت اللوز الحلو البكر، يعني من العصره الاولى على البارد. هذا هي مليح الزيوت كي تشروهم هكذا معصورين على البارد وما يكونوا زايدين لهم والو، de un و de deux، parce que علاش؟ كي يكونوا à froid تستفادوا من كامل الفوائد تاع هذاك الزيت. Mais لو كان يكونوا شغل سخنوهم ولا، هذاك الزيت يفقد من الفوائد ديالو والعناصر اللي فيه. En plus هو جديد هذا، شوفوا سبتمبر 2023. Voilà، هاوليك انا شريتو 45,000. ان شاء الله باذن الله je vais tester لها نقول لكم عليها. Bon، apparemment هايلك bio product. شوفوا ولا ça fait plaisir كي نلقاو صوالح كيما هكذايا. ان شاء الله كيما نقولوا حنايا يفيد، vu حاجة bio ما فادتش ماشي حضركم، ماشي كيما هذوك الزيوت اللي عارفين باللي خرطي فيهم يا ربي un pourcentage صغير هكذايا تاع زيت اللوز والباقي كامل راكم عارفين نقولوا حنايا فالصو. حاجة عجبتني aussi فيه que شوفوا هاد المادة العازله هذه اللي ما تجيش transparente تمنع التاكسد، يعني ال contact مع اشعه الشمس مع الضوء، مهم مليحة. حاجة aussi عجبتني le fait يكون pipette، ما parce que هكا الزيت كي نحلوكم تعرفوا يبدا يغنجق اليدين ويسيل لك القرعة كي يكون غلق تاعها هكذايا. شو مع الوقت يولي هذاك الزيت يظهر على ال bouchon ولا متحليه تحلية هيك ما عارفين تغنجق. انا هذا عجبني شغل propre. دوك نوريكم l'utilisation تاعو سهلة مهله. هايلك شوف هكذا شوف هاك. يسهل لكم l'utilisation. Voilà، هاوليك ياسميناتي. Bon، انا هكذايا شغل j'étais convaincue. Espérons ان شاء الله تاني تما في الاستعمال ديالو ان شاء الله يكون تاني هايل، يعني يستاهل. Un autre produit aussi ياسميناتي، كان y avait وحده من ياسميناتي اللي قالت لي جربي لنا la gamme تاع Dermactive، و parmi العفايس ولا الحاجة اللي شدتني هو هاوليك هذا الشامبوان تاعهم اللي جاي à la kératine و sans sulfate، normalement pour l'hydratation تاع les cheveux. هذا مديور للشعر المجعد، normalement lisse idéal. هالك شوف، normalement شعرها مبوكلي، هذا اللي سهلة هكذا، فهمت؟ En principe ان شاء الله je vais la tester باذن الله ونقول لكم رايي على هذا le shampoing. هاوليك شوفوا، apparemment ما راهوش produit local هكذا على حسب ما فهمت، parce que شوفوا لي كنت مدايراتو c'est un produit local. المهم اني ان شاء الله نجربه باذن الله ونقول لكم رايي فيه، est-ce que صح مليح، est-ce que يستاهل، est-ce que vu que هاد la gamme تاع Dermactive راهي دايرة حاله، que ce soit في les shampoings تاعها ولا هذاك aussi غسول الوجه. وانا jamais جربت هاد la marque، donc ان شاء الله باذن الله ياسميناتي je vais la tester ونقول لكم رايي لا مليحة ولا ماشي مليحة، surtout كي نلقاو هكذا ب la kératine sans sulfate. ماذا بينا دوكا رانا غير في ال bio، قد ما نبعدو على هاد المشاكل ونقولوا اقلال. حاجة واحدة اخرى تاني شريتها هي هاد la poudre dépilatoire تاع la marque غالية الغنية عن التعريف. انا نحبها بزاف parce que elle est pratique، en plus كي عاودي ينوض الشعر ينوض خفيف ماشي كيما كان، ومليحه déjà الخزامه معروفة مهدئه للالتهابات، donc bien. هذاكم باللي la poudre غالية بالارقام. شوفوا كيما هنايا كاين numéro 3 الوش تصلح، numéro 4 الوش تصلح، كاين من ال un حتى لل six نظن. المهم كل un و deux للشعر رقيق، 3 و4 كي نظن 5 و6. المهم راهمش كامل كيما كانوا بكري، راهم متوفر الان 1 2 3 4. هذا ما كان واحد نظن الوجه، 2 شعر رقيق، 3 اليدين والرجلين، و4 المنطقة الحساسة. Donc هادو هما. انا نوتيليزيها بزاف خير من jetable، parce que نخاف انا la cire، je l'ai jamais utilisée، ما عنديش ال courage نوتيليزيها، ni هي ni ال wax. Voilà، نروح لاخر منتوج شريته اليوم، وهو الحاجة اللي شحال وانا نطملها باش نشريها، هي هاد le parfum ياسميناتي تاع la marque Geparlys، وهو هذا Chérie Délice. Bon، تعرفوني بلي انا نحب هاد la marque تاع Geparlys، مولفه نستعملها، نقول لكم مولفه déjà نوتيليزيها، حبيت نوريكم برك. Voilà، c'est des parfums يجو en principe من فرنسا à petit prix. هاملك شوفوا لي ياسميناتي، هالك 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 la boîte ديالو، هاك made in France. اصبروا نحي، pardon، نحيت لكم باش تشوفوا، هالك باش تشوفوا بلي made in France. Voilà، هاوليك. بصح مازال ما وريتلكمش هاد le parfum هذا كيفاش داير واش فيه. Bon، je suis قلتها لكم. Nulle باش نوصف لكم parfum، mais les fruits rouges et tout. شوفوا لي القرعة شحال شويبه، شحال cute. شوفوا، j'adore هاد le parfum. شوفوا، عجبني grave grave grave. دوك نحاول نوصف لكم الريحة ديالو. شوف، c'est grave. اذا كنتم تشوفوا، اصبروا نحي لكم الفلاش. شوف، شفتوا لي j'ai gravé بلي la marque G Paris. دوك نرجع لكم الفلاش باش تشوف. هاي لك القرعة ديالو، هاي شوف même هنايا، هاي لك، pardon.